هيدي المصلحة أنا ورتانها عن جد جدي، سلسة وناعمة وعزوقي، بعدين السواقة فن، فن بحد ذاته. أنا بنيشن السيارة على نص الزيح وبضلني ماشي، ليك ها بسوق مغمض، أنا زلمة بسوق مغمض، طلع كيف؟ ها؟ ماشي ما في ابدا، ما انا بدي اعمل حادث، ما انا ماني مسوقت سيجورتا وما سيجورتا والزامي وما الزامي، انا خيي ما بعطي اشارات، انا بمد ايدي، بمد ايدي احسن خيي، اذا لقيت راكب على الشمال وانا على اليمين بشك السيارة شك على اليمين. يا بالمرة اهبل حبيب قلبي انت، بس روح طول بالك انت، خلي شوفير غني ياخذ الراكب، ما بيصير. شو دوره؟ ليك العالم كيف بتسوق له؟ معقولة؟ معقولة هيدي السواقة معقولة؟